قال لا، أنت الآن أحب إلي من نفسي. الإنسان يحتاج إلى أن يجرب نفسه في مثل هذه الأمور. إذا رأى أمرا ورد النهي فيه من النبي صلى الله عليه وسلم وعلمه ونفسه تتطلع لأن يقوم يرتكبه، إن وجد نفسه أنه غلب هواه فقد اتخذ إلهه هواه، ولم يصدق في قوله إنه أحب رسول الله أحب من الخلق كلهم. إذا وجد النبي يأمر بأمر يفعل ثم تقاعس عنه مع قدرته عليه وعدم نسيانه وإنما تساهل، هذا يتعرض للخلل الذي يقول لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. والشأن في المحبة الحقيقية هي التي تحجز الإنسان عما يكرهه المحبوب، أو تحمل الإنسان على المبادرة إلى ما يحبه المحبوب. ما دام أنك تحب هذا الإنسان حبا لا يسوي فيها أحد، إذن عليك أن تحسن إقامة الدليل. الله يقول في القرآن الكريم: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. يعني الذي يخالف أمر النبي صلى الله عليه وسلم على حذر أن يقع في فتنة، والفتنة ناكرة تعم أنواع الفتن بما في ذلك الشرك الأكبر أو العذاب أيضا، ونكرة عذاب أليم، قد يكون عذاب دنيا وقد يكون عذاب دنيا وآخرة، ونسأل الله العافية.